المنتج الموالي اللي معنا اللي هو هذا، اللي هو عبارة عن واحد الاضاءة كدار في بيت النعاس بحال شكل مثلا شي veilleuse، ما كيتشارجاش وانما تيخدم بالضو direct. هو على بركة الله بطبيعة الحال كيجي معاه الكابل باش كيخدم. voilà هذا هو الشكل ديالو، كيخدم كما قلت فيه بلوتوث. غنحاول نجرب ال baffle ديالو كيفاش داير وغنطفي الضو ونشوفوا كيفاش كيجي بالضو ومع الموسيقى. قبل ما نطفي واحد الميزة واحدة اخرى هي ال wireless، ممكن تشارجي به التليفون، غير كتحط التليفون بحال هكا فوق منه كيولي كيتشارجا. بطبيعة الحال التليفونات اللي فيهم هاد الميزة هادي، يعني انت ناعس وكتموسق وتليفونك كيتشارجا. طفيو الضو على بركة الله. voilà الخوت هذا هو الشكل ديالو، طفينا الضو. دابا نخدموا ال speaker. voilà هذا هو الصوت ديالو. نطلق شي فيديو ديالي مثلا اللي كيبغي يتفرج في القصص في الليل. الصويت ديالو صراحة مكالمي، ما مجهدش بزاف، ولكن كما قلت هذه veilleuse ديال الليل، الا بغيتي تصنت القصص في الليل ممكن على انك تخدمها. فيه كما قلت لكم هنا الساعة، الا بغيتي ترقل فيه الساعة باش تبقى تحطو حداك باش تشوف الساعة شحال واصله. وفيه كذلك مثلا الراديو، بغيت تخدم الراديو. حاجة صراحة وحيده اللي ما عجبتنيش هو ما كيتشارجاش، عرفتي هذاك كون كيتشارجا غادي يكون صراحة واعر بزاف، ولكن في جميع الحالات تيبقى زويون، تيأدي الوظيفة ديالو مزيان. بالنسبة للثمن ديالو غنخليه لكم هنايا، والرابط ديالو غتلقاوه في الوصف. اما انا فغنعطيه 8 على 10.